السلام عليكم les amis، j'espère تكونوا bien. معاكم نصر وكذا. هذا انا كي ندير فيديو ندير واحد 60 فيديو نخبيهم، راك فاهم. ال sujet تاعنا اليوم الطفلة في تركيا، ما محل تواجدها في تركيا، العمل بالنسبة للطفله في تركيا. فهمني كيف يسقسوا بزاف البنات تاع تركيا، والزواج في تركيا، واللي الاهم الزواج في تركيا. صلوا على سيدنا محمد كالعادة. خاوتي حنبدا لكم sujet بخفيف ظريف ظريف نبسطه لكم خلاص. بالنسبة للبنات اللي جايين يطلعوا لتركيا، هنا كاين اللي باغي تطلع، كاين حتى هما انواع، كاين اللي تحوس حلالي، كاين تحوس حرامي. باغي تخدم حلالي تصوفي ولدها، كاين ورشات تخدم، من الورشات تتحلب تروح تخدم في كاش مكتب تاع عقارات، تولي تجيب لي في الناس يكرو، تولي كذا تولي كذا. عندها langue English espagnol، تخدم في les centres، راك فاهمني. في ماشي centre، في allo center، تخدم في l'école بال langue تاعك، نحكيك في ال langue، حتى عربية فصحى تخدم بها وتدي تشيبه ملاحة 700 دولار، راك فاهمني، يعني بحال 14 مليون، راك فاهمني. 100 100 ذي معلومات 100 100، راك فاهمني. بصح خويا نقول لك 100 100، ما تروحش تقول لي ما لقيتش، باين راح تروح تحوس وتتعب، تحوس باش تتعب باش تلقى، راك فاهم. تتحشى لك مع واحد، واحد يكلحك ومن باش تلقى خدمة صحيحه، باينة هذه ما كانش حاجة بالساهل. هذه بالنسبة للخدمه، تخدمي ورشات منا تدوري زربوتك منا حلالي bien. حرامي نبداوها بالحاجة الاولى، الزواج في تركيا اكبر حشوه للبنات تاع الجزائر، مغرب، تونس. شحال من بنت جزائرية مغربية تونسية مطيشه في تركيا، الله يعفو عليهم والله يحسن عونهم. من ناحية واخوتي دوك نفهمكم واحد الحاجة، فهموها bien ودوها من عندكم من عند نصرو. ربي راح يجازيني، ما نستناهاش منكم انتم باش تدعوا لي ولا شغل، باش ربي راح يجازيني، فهمني كيف. شوفوا خوتي، بالنسبة للاخرى، بالنسبة لسميني انت اللهم ارجع لي ضالل، اللهم ارجع لي ضالل. الزواج كاين السوريين يطمعوا الجزائريات واشكال وحدين، حنا نهضروا بالسوريين بصفة خاصة، والعراقيين والجماعة دوك من كل parce que تواني يموتوا برني وقت الصوالح هذيك يطمعوهم. par exemple نحكي cas spécial على السوريين، راك فاهم. يقول لهم السوريين، يقول لهم عندنا اقامه، السوري عنده كمل اللجوء، اللجوء يعني اللجوء يعني يكمل لك حماية، لجوء ما عندوش في تركيا. يقول لها عندي اقامه، روحي عندي نزوزو وندير لك الاقامة. صاحبي انت ما عندكش اقامه، هو ما عندوش اقامه، كيف راح يتزوج الجزائرية ولا التونسية ولا المغربية ويدير لها اقامه؟ هو عنده كملك حماية اقامه، ما عنده اقامه انسانيه، ما عندوش. تجي مسكينه الجزائرية ولا المغربية ولا التونسية عنيتها واشكالهم بزاف. راني نهضر في هضره خوتي 100 100، ما فيهاش 50 50، هذه 100 100. تجي الجزائرية ولا التونسية ولا المغربية تطلع تهضر معها كلمتين في الواحد منا الساعة les photos تاعها يقرديهم والصوالح، حكم على بالكم واش راه صاري. تطلع عنده خوتي بسم الله الرحمن الرحيم، يقرا لها سورة الفاتحة ولت مرته. يجيبوا امام من الميدان من الشارع يعطوه 100,000 200,000، يقرا لهم الفاتحة، يجيبوا جوج شهود يعطوهم 100 100، انت راضي واه انت راضي واه، الزوج هيا ما عليهش. وكي يتزوجوا صراحة ياسر اخوتي حيفوت بها الشهر تاعها تموت لها الفيزا. احنا l'Algérie فيزا شهر، Maroc 3 شهور، تونس 3 شهور. تموت لهم الفيزا. كي تموت لهم الفيزا خوتي شي ياسر يولي يتعقن عليها خوتي. قادر شوف انا نعطيك محلات يعني حالات حقيقية، اللي يزيد في كلامه يزيد في عذاب. يسكر يسكر يسكر، يجيب صحابه يداولوا عليها، ما عندها علاش راح تشكي، تروح تشكي يهبطوها يبعثوها تروحي déport البلاد. يعملها كالكلبه، احتراماتي خوتي، عملها كالكلبه، ماشي نهضر باش نهضر، شهادات حيه، فاهمني. عملها كالكلبه بعينيه، وصرات لي cas انا مع واحدة جزائرية. مش اسمع، مش واحد حتى تواعنا فيها زاهي باش نتفاهموا برك. يسكر يسكر خاوتي، اي افضل حاجة تخيل واحد يديرها ما يديرهاش في مرته، هذاك يديرها فيك السوري، راك فاهم. هاي بعد واش يصرى يحملها، تلقاها زوز ولاد خوتي، ثلاثة ولاد. يعني نعطيكم حاجة ربي يعفو عليها، كاين انسان او ناس جزائر مغرب تونس في تركيا عندهم ثلاثة ذراري، كاين اللي عنده أربعة ذراري، وتخدم 12 ساعة الليل والنهار عند الأتراك باه توكل ولادها. على ما تروحش البلاد حشومة، كيف تبعثوها célibataire طابت لهم بولاد ولا راجل والو. هذه راهي طايحة فيها بزاف تاع بنات. حذاري حذاري حذاري، اللهم اني بلغت واش كان عندي، ما حبيتش نخبي المعلومة هذه بلغتها لك. توصل ثم تأبرني أبرني، جيب منها ثلاثة ذراري وطيشها مسكينه، تلقاها بتخدم، راك فاهم. يهربوا، ذي عقليتهم هما ما يصلحوش شي zéro. شوف zéro، شنو تحكي لي على الغربة، تقول لي نصر واش رايك في الغربة، نقول لك مغرب تونس الجزائر. تفضل تفضل تفضل. مغاربة فيهم ما يصلحش، احنا عندنا ما يصلحش. توانسة فيهم ما يصلحش، احنا عندنا ما يصلحش. مغاربة فيهم الله يعمرها دار، احنا عندنا الله يعمرها دار. توانسة فيهم الله يعمرها دار، احنا عندنا الله يعمرها دار. كانش خوتي انا عاشرت، ما تحكيش لي انت في الجزائر ولا في تونس ولا في المغرب تقول لا لا. عاشرهم خوتي، ماكل الملح تاعهم، هما ماكلين ملح. كاين عباد دول، كاين في كل بلاصه، 50 50، 50 50. خاوتي يكذب عليها خوتي، يضربها، يرسها، يذلها منها، ما تقدرش تروح خوتي، ما يصرف عليها ما والو، يجيب ثلاثة ذراري، ربعة، غير يكوبلي برك، يطيش في الذراري. من بعد واش يصرى خاوتي؟ par exemple نعطيكم حاله حقيقيه، واحد فيه ثلاثة ذراري منا خاوتي، جا خارج رايح من الخدمه، طب هزوه داوه لسوري، طار الحمام، طار الحمام، هزوه لسوري، déport لسوري، قعد في سوري، ثلاثة ذراري. تخدم يا خاوتي، يشوف ولادها صغار، تخدم تخلصين في الحضانة وتخدم، الله يكون في عونهم والله يعفو عليهم بينهم وبين مولاهم، راك فاهم؟ حنا عبالنا شكاين، حنا بس نولهوا الناس اللي جايين من الجزائر ولا المغرب تونس ما يحشولكمش، parce que علاه كاين بنات حشت لهم هكذا، يحبوا الناس البنات الكل يجوا الاخرين، راك فاهم؟ هذه في خص السوريين، راك فاهم؟ يطمعك هاك بالاقامه خوتي، ما عندوش اقامه. يا بنات يا بنات يا بنات، ما عندهمش الاقامة السوريه، راهم هما حاصلين في رواحهم، هما اقامه سليمة ما عندهمش، راهو يجيك يتزوجك، يقرا عليك الفاتحه، يدير فيك انواع المنكر كل، سواء هما نعطيك نسبه مليحة 98% تاع اتراك، parce que لقيت اتراك متزوجين صالحين، حاجة تحشى لكم بالزوريه Kurdish Turkish، لا لا لا. par exemple نهضر بس ما نذكرش الجنسية باش نديرو فتنة. كاينه بنت زوجها تركي، قسما بالله خوتي هذه حكاية فما هي، زوجها من فرحت من البلاد تاعها، طلعت من زوج ال Turkish، Turkish من ستوريات نزوج ال Turkish، طلعت خوتي الليلة الاولى الزوجة خبطها سكر موت، وجاب صحابه يا خاوتي وقعد معاهم وقال لهم فعلوا فيها، فعلوا فيها صحابه، راك فاهمني؟ وبعد جدار عيط la police، حكيمها قتلها بالضرب، قال لي خانتني، نحوا لها الاقامة خوتي، كانت عندها اقامه داروها لها، نحوا لها اقامه، وهي درك مازلت في تركيا اليومين هذا، الله يعفو عليها والله يسترها. انا مازلت في تركيا، قلت لي كي نروح لبلادي، كي نروح شنو نقول لها؟ باللي صرا لي في اللي صرا، ها؟ قلت لي الحمد لله نحمد ربي اللي ما هزيتش منه بالكرش ولا من صحابه. قسما بالله خوتي يهز في كلام ويهز في هذا، هذه حكاية مية، كاين حوايج مش حابب نتعمق فيها، يعني حبيت نوصل message من هذا. كاين خوتي بنات اللي تخدم حلالي، قسما بالله خدموا معايا بنات جزائريات تونسيات مغربيات في الورشات، هاك هاك تدخل تخدم الكتمان تحير حتى واحد، تخدم من هنا يوصل الشهر تخلص وكاريه تلقاها سكنه ومنه double vie، يوصل الشهر تروح تبعث لوالديها، تبعث لوالديها، سبحان الله وبحمده نسأل واه، تبعث لوالديها من تركيا تخدم وتبعث حلالي، راك فاهم؟ parce que تركيا كما قلت لكم كاين تطلع باش تخدم حلالي باش تصوفي والديها مع دعاوين والديها، ربي يسخر لها عباد ما شاء الله. كاين خوتي اللي طالعه هذيك شغل ربي يعاونها صحيبي، كما يقولوا امور هذه، كاين اللي طالعه تخدم شي قلنا، كاينه هذه تخدم شي قلنا، تلقاهم في تقسيم يعني الجزيريه وعلى بالهم شغالين نهضر في البلايص. كاين خوتي اللي تطلع باش تنافيكي الصاروخ وتجيب هذيك هي ستوريات Turkish Turkish، تهبط لهم ستوريات حذاري تتخلعوا، شتي تقول لك Turkish Turkish ستوريات خوتي، هذيك تبات بكعبه صاروخ هذيك، راك فاهم؟ هذيك تبات بشيش في salon d'été فاخره، فاهم؟ تداه تولي ملكك، تولي جارية تاعك، سفرية سواء جزائرية تونسية مغربية، هذوم يتبعوا الصوالح هذا. بصح البنات الفاميله خوتي والله يخدموا، خدموا معايا في الورشات، كاين اللي عندها 50 حراقه parce que البناويت ما يحوسوش عليهم على الاقامة، خدموا معايا في الورشات جزائريات تونسيات مغربيات، خدموا معايا نشوفوا مني يعاونوا في الناس، قاعد تخدم stream خوتي، توصل la fin d'année شهر طق تعيط لي مرة، شحال مرة يعيطوا لي نصرك ما عندك واحد تعرف واحد نعطوه اللي راه هنا ويعطينا في يفرسنا في البلاد، تشوك صحيبي شهر طب تخدم كما نقولوا حنا تخدم الواحد تاعها، راك فاهمني؟ هذه هي خوتي، واش راح اقول لكم يا ربي، اصبر نتفكر، راك فاهم خوتي؟ هذه هي. ثم يعني يا بنات الجزائر ما تاثروش بالطرق، تحبي تخدمي في الطرق عملي على ربي، قولوا له يا ربي اني توكلت على الله، هذيك تاع محرم هذيك امورك بينك وبين مولاك، راك فاهمني؟ اتكلي على الله، ربي راح كي ديري نيتك صافية ربي راح يجزيك. بصح كي تطلعي انت من شوفوا كاين اللي تطلع بها تخدم حلالي، كاين اللي تطلع بها تخدم حرام، هذيك امورها، كاين اللي تطلع باش تخدم حلالي تداها الموجه تاع الحرام، هذيك هي حذاري تتاثري تتاثري. البنات اللي في الجزائر ولا في تونس ولا في المغرب، انا ما ننصحش، انا نقول لك رايك وبارك، كي تشوفي صاحبتك مثال في Turkish عندها عام ولا دايرة story في salon d'été ومنا، راك فاهم؟ ما نحكوش parce que كاين اللي تخدم، راك فاهم؟ شتلة باينة شغل باينة في سيماهم في وجوههم، دير story من هنا اخوتي ما تاثريش بها اختي، هاي تفضلها خرج في هذيك. وكاين اللي يشوفوا ما يقدروش يرجعوا للبلاد، مستحيل يرجعوا، كاين اللي في 10 سنين ما يقدروش يرجعوا للبلاد، اغلب ما تقدرش باش ترجع تقابل والديها تقول لهم راني فيها وفيها، يدمنوا البيضة، يدمنوا الكوك، يدمنوا الايس، صاروخ، زتلة، عمرة، extra، الله المستعان. المهم خوتي ان شاء الله هذا الفيديو كل ربي اللي حاسب مش احنا اللي حاسب، وانا الفيديو درته باش هذا الفيديو برعاية واش باش البنات اللي في الجزائر ما يتاثروش. بغيتي تخدمي كاين طريق حلالي كاين طريق حرامي، بغيتي حرامي مرحبا، بغيتي حلالي مرحبا، راك فاهمني؟ هذه هي خوتي، يعني ما jamais نعمو احنا، هذه بتجربه خوتي، تجربه عشت عام في تركيا، كان نحكي لكم شفت في عام. كاين بنات ما شاء الله يخدموا، يصوفوا في ولديهم، يصوفوا في رواحهم، حاكمين سباحهم ما شاء الله. كاين البنات اللي جايين على الطريق هذيك، وكاين البنات اللي دتهم الموجه، يجوا باش يخدموا حلال، دتهم الموجه، شغل روح يخلص لك فستان، روح يخلص لك بيتك معايا، نعطيك طا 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 طا، كلش باين. يا وهذا برعاية شيء هذا الفيديو درته علاه البنات اللي في الجزائر، المغرب، تونس، ما تتاثروش كي تشوفوا صاحباتكم دايرين ستوريات في الطرق، parce que راح تروحوا تشوفوهم كيف عايشين، راك فاهم؟ والنبي نصلوا عليه خوتي، ان شاء الله ما مسينا حتى واحد بالفيديو هذا. فيديو توعوي من اخ، ربي راح يجازيني عليه، راك فاهم؟ parce que ما زدت ما نقصت، راك فاهم؟ وبارطاجيو لنا خاوتي باش نزيدوكم نهبطوا كل شيء، كل شيء على ال Turkish. Nasılsın؟ Yok para yok، حياتني هنا. هيا تهلاو في رواحكم.